خلاد خالد أخو بيب سبيع أخو خلادنا أمر أخو ريم سليم عبد الله صلى وسلم ربنا على الرسول نبينا محمد حبيبنا فقل لنا يا ربنا خوات خارجة وخو ليد خليفة سخ خباب خارجة رخو عن كلهم رضوان الله جلي عبيد معبد زيد زياد مرصد توكين سعد خالد أبو خزيمة عبد الله دار الحساة محمد سعد يزيد المعبد دلي خنيس راشد عن كلهم